فلافل الشامي بشارع السناتر، فلافل وشاورما على الطريقة السورية اللي يحبها قلبك. تقدرون تزوروهم بداية شارع السناتر وتشوفون شغلهم. وهي الجامعة، الصالة مقابل الزبون مباشرة. كرات الذهبية المشهورين فيها. عاشت ايدك. خيار، معدنوس، نعناع. تعطي نكهة كلش طيبة. صوص الطرطور. هلا عندنا سر الحموضة وسر اللون، السماق. اللي اول مرة اشوفه بكربلاء. يشتغلون الاطباق الغربية بصورة صحيحه وطعم كلش طيب. ضروري تجون تجربون واسعارهم حلوه. عندهم شاورما اللحم وشاورما الدجاج. نسوي لي 40 قطعه صاجيه هنا. وعندنا الصينية عبارة عن صاج لحم، صاج دجاج وصاج فلافل، 40 قطعة. شوف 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 الخبز المقرمش تبعنا. صينية سورية منخنخه، كل هذا بسعر 14,000 دينار. وجبة سعرها ب 6000 دينار، اربع قطع crispy. تخيلون هاي الوجبة سعرها 6000 والطعم مالتها كلش طيب. عندهم مقبلات اذا تحبون جربوها، وريزو وصاجيات والاسعار. على اللحم عراقي. الله عليك. بذمتي ومسؤوليتي، على اللحم عراقي 100%. مكسيكي spicy، الصوص ال spicy مالتها. شوف لها الشاورما اللحم، هاي سعرها 4.5. عندنا هاي الزنقر قليل بحقها، هذا يدرس الطعم ماله. صالة للعوائل وللشباب موجود عندهم. عنوانهم شارع السناتر بالبداية، يم الجسر أو مقابل بابا كنافة.